أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمرونه على ما يرى ولقد رئيه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. الله سبحانه وتعالى من طول توفيق راي قرآن و حدیث باندې عمل کولو او که زمانه څخه کمی زیاتې شوی د هغې بخانه غواړم.